السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم فاتحة السفياني في فيديو جديد. اليوم جبت لكم طريقة إعداد أحسن وأفضل ألذ بيتزا المقلاة. نمروا المقادير. كنحتاجو 300 غرام من الدقيق الأبيض، الماء، خميرة حبيبات، كيس من خميرة الحلويات، ملعقة ونصف من الحليب مجفف، الزعتر، الملح وزيت الزيتون. نبداو بأول مكون اللي هو معلقة كبيرة من الخميرة حبيبات، نزيدو عليها كيس من خميرة الحلويات، ونزيدو عليها ملعقة أو ملعقتين من الحليب المجفف، الزعتر كيبقى حسب الرغبة، الملح كذلك حسب الذوق، وغيبقى لينا هنايا المكون الاساسي هو زيت الزيتون. غنخلوه حتى الاخر عاد باش نعجنوا به العجين. الماء دافي كنجمعوا به العجين، كنستمروا حتى كنحصلوا على واحد العجين اللي تكون مدلوكه. ها هي بحال هكايا كما كتشوفوا. كنضيفوا زيت الزيتون وكنشربوه مزيان للعجين ديالنا حتى كنحصلوا على هذا الشكل هذا. كنغطيوها ببلاستيك غذائي وكنخليوها حتى كيتضاعف الحجم ديالها وتختمر. كما كتشوفوا العجين غتعطينا 3 القطع من البيتزا. غنخلوها تختمر وغنمروا المقادير الحشوه. كنحتاجو الملح، الزعتر، ثوم مجفف، طماطم مركزه كتبقى اختياريه، لا بغيتي ديري الطبيعيه ماشي مشكل، الزيتون الاسود والزيتون الاخضر مقطعين، زيت الزيتون باش كنطيبوا جميع العناصر. صراحه الحشو تاع البيتزا كيبقى اختياري. وهنا كنحتاجو كاس تاع الماء اللي غنخلطوا به الطماطم المركزه، كنحتاجو الجبن، كنحتاجو الكالامار كيبقى اختياري، ممكن نديرو الطون، ممكن نديرو الدجاج، ممكن نديرو الكفته، كل واحد وعلى حسب المتوفر عنده. ممكن نكتفيو غير بالجبن. هنا عندنا الفلفل الاخضر، الفلفل الاحمر، ممكن نضيفو حتى الفلفل الاصفر ما عندناش مشكل، لكن انا هادشي هو اللي متوفر في البيت. من بعد ما سخنات المقله ديالنا صبينا فيها زيت الزيتون وضفنا عليه الكالامار مقطع، ضفنا ليهم كذلك نص ملعقه من الثوم المجفف، معلقه تقريبا معلقه عامره من بودره الزعتر، الملح كيبقى اختياري، كيصبح الكالامار على هذا الشكل. كنخلو المرق اللي نزل منه في المقلاة باش نمرروا فيه جميع المكونات اللي عندنا. هنا كنضيفوا الفلفل المقلاة، كنضيفوا ليه ثوم مجفف والزعتر وزيت الزيتون، وكنخليهم حتى كيتشحروا مزيان. كيصبح على هذا الشكل. من بعد ما انتهينا من الفلفل غنحطوه على جنب وغنتقلوا الصلصه.
الصلصة اللي هي جزء لا يتجزأ من البيتزا. كنطلقوها بشوية الماء، كنزيدو عليها الزعتر، الملح، زيت الزيتون، ثوم مجفف. هادو هما المكونات الاساسيه تاع الصلصه. وكاين اللي كيزيد السكر، باش معلقه صغيره ديال السكر، حبيبات كيزيدها باش كتولي عندها واحد النسمه اللي زوينه. لكن انا كنفضل في وصفاتي اللي كنقدم على اليوتيوب ما نستغنى على السكر شويه. كاينين الناس مساكن مرضى سكري وهذا كيحتاجوا لشي وصفه، كيعشقوا شي حاجه ما كيقدروش يديروها، كيلقاو كلشي فيه سكر. ماذا بينا حتى مرضى السكري يكون عندهم نصيب في هاد الشهيوات هادو اللي كيمتعونا ويتمتعوا بهم حتى هما. فنصيحتي للبنات يخلوا السكر لشهيوات اخرى، الحلويات الشباكيه عطاه الله فاش يدار السكر، والحاجه اللي نقدروا نستغناو فيها على السكر بلاش. من بعد ما اختمرت العجين ديالنا قطعناها كويرات متساويين، 3 الكويرات. صراحه هي هاد البيتزا اللي غنحضر معكم في المقلاة. اللي ما بغاش يحضرها في المقلاة ممكن يحضرها في الفرن كذلك، راه كطيب كتجي اكثر واروع من رائعه. انا سواء طيبتها في المقلاة ولا طيبتها في الفرن كتعجبني، غير هي طريقه المقلاة كتكون سريعه شويه على الفرن، وكتكوني مراقباها وقفه حداها حتى كطيب، ما كتخرجي حتى كتخرجيها في يدك. اما في الفران شويه كتكون بعد المرات تقدري يغفلك الفران، تحرق ليك ولا شي حاجه ولا تسهي عليها. وبالنسبه اللي عندها الوليدات راه عارفاني اشنو كنقصد. الله يحسن العوان، كل ربة بيت وهمها وروينتها. هنايا كنحطو الخبز يختمر ديال البيتزا، كنمروا لتسخين المقلاة، كنحطو العجين في وسط المقلاة كنخلوها طيب. صراحه كنتمنى تجربوها لان كتجي زوينه بزاف، وانا متاكده غتجربوها. هنا في كيكمن السر ديال التعليكه تاع البيتزا في الطريقه هذه. فهاد الطريقه كنقطعوا البيتزا كما بغينا، عاد باش كنطبقوا عليها الحشو كنرجعوها للمقلاة وكنطبقوا فوق منها الحشو. كنبداو بصلصه الطماطم هي الاولى، عاد باش كنضيفوا عليها حتى كنطبقوا بعدا الصلصه مزيان هكا. كنضيفوا الفلفل كنحطوه بشكل متساوي على البيتزا. كنطبقوا حتى الكالامار بطريقه متساويه. ممكن تستغناو على الكالامار تخليو غير الفلفل وتضيفوا ليه غير الفرماج ولا الطون ولا هذا والزيتون. يعني الحشوه كتبقى اختياريه بالحق كما درتي لها كتجي. هي المكونين الاساسيين هي الصلصه والجبن، هما اللي ضروريين في الوصفه. كما كتشوفوا كتكون تقطعات باش ملي كتجي تهزيها كتجي في هذيك التعليكه ديال الفرماجه هكا ملصقه، كتجيك بالطريقه اللي كتشوفي في الانترنت وكتشوفي في الاشهارات ديال البيتزا. كتلقاي هازين طريف وهازين معاه واحد التعليكه اللي صراحه كتشهي. دابا هذه هي الطريقه، انا وريتك السر كيفاش اي بيتزا سواء درتي هذه سواء درتي ديك الطاوه المربعه اللي ديال الفران
ديال الفران كديريها مربعه، كديري بيتزا كبيره وكتقطعيها مربعات، ممكن حتى كتقطعيها مربعات عاد كديري فوقها الفرماج، يعني كتخليها للمرحله الاخيره عاد باش كتقطعيها حتى كطيب، عاد باش كتقطعيها وكديري من فوق منها الجبن وكتدخليها للفران يذوب الجبن وكتخرجيها. يعني طريقه سهله وبسيطه وكتجيك بالطريقه اللي كتشوفي في المحلات الكبار ولا كتشوفي في الاشهارات ديال البيتزا. هي صراحه وجبه سريعه ما كتاخدش من وقتنا بزاف، يقدر اي واحد في اي وقت سواء كان مبتدئ ولا كان محترف راه دغيا دغيا غيوجدها في اقل وقت. ننصحكم بها مع واحد البراد تاع اتاي كتجي ألذ ما يكون. كنسدو عليها باش يذوب الجبن ديالنا، وكما كتشوفوا ها هي النتيجه كتجي معلكه. ها هي ديك القطعه اللي قلت لكم اللي كتقطعوها كيعطونا هذا الشكل هذا. انا قربت لكم باش نوضح لكم مزيان، وما تنسونيش من الاشتراكات والتشجيعات.